السلام عليكم. اليوم غادي نحل معكم la commande ديالي اللي جاتني من Temu. بسم الله، غنحلها قدامكم ونبارطاجي معكم هذاك الشيء كامل اللي جبت. دابا كتجي هكا فيها السمية والكنية والمسائل والعنوان وداك الشيء. اول حاجة غنبداو بها هما هادو، هانتوما زويكات كلهم كيبانوا صغارين في التصويره، هنايا كبارين في الصورة كيبانوا صغيورين، انا عند بالي غيكونوا رقايقين. شوفوا زوينين. وهادو والله ما عرفت لاش كيصلاحوا هادو كيسدوا بهم السلسلة ولا ما عرفتش تسد بهم شي حاجة. هانتوما زوينين، كدير فيهم السلسلة لا تهرسات لك وتطلع بهم. هادو الصراحة عمليين. هانتوما هادو لا ما خفت نكذب، هادو les manches ديال اليدين يمكن. شنو هادشي؟ هادشي كاع ما demande. هادو ديال الطوموبيل كيدرقوا الشمس. هانتوما شتيهم كيداروا في الطوموبيل في الدجاج اللوراني. كنقول شنو هادشي؟ نسيتهم. هانت غير جوج زوينين الصراحة، غير تتشدهم تخشيهم هكا فيهم لاستيك، زوينين ورخاصين الصراحة. هادشي زوين. شوفوا عاوتاني كرطونه شنو يكون فيها. شنو هادي؟ Black golden. هادو نضاضر، هادو نضاضر glass. كيف ما كاينين في التصويره كيف ما كتلقاهم، كيف ما كاينين في سبحان الله نفس الشيء. هانتوما هانتوما واعرين واعرين واعرين. شوف شحال وانا كنقلب على شي كادر بحال هذا. زوينين. شوفوا عاوتاني هذا شنو هذا؟ هذا جيل ديال الصباغه الكحل. لا يمكن rose اللي طلبت انا. غير l'emballage ديالها كحل. شتي كي داير؟ واعرة واعرة، لونها زوين زوينة، فيها brillant. هادي بغيت هادي. هانتوما فيها السلسلة وال bracelet ب20 درهم واقيلا، ياك 20 درهم بعدا. غير تجيني هادي. هانتوما فيها غورميطه، وهادي ديال اليد ديال العنق، هادي ديال اليد، وهاد الخاتم ها هو زوين هادشي. واو. وهادو ديال الميك اب. هانتوما هادو ماشي ليا، هادو ماشي ليا، هادو ديال النضاضر، السلسلة ديال النضاضر. هانتوما خديتهم في الكحل على قبل النضاضر في الكحل، بابيون خديتها في الكحل. شتي؟ ها. بصراحة les accessoires اللي عندهم فنين، زوين هادشي، صغيور زوين، صغيورين ولكن الزواق كبار، الزواق ياكي زواق كبار. هادو ما عرفتش ديالاش، اللي بغى يصمك ودنيه واقيلا. باش تكون كدوز ما كاينش. فاش كتكون كدوش باش ما يدخلش لك الماء لعينك، لودنك. ها شفتي، ها هاك. وهادي كاسكيطه عيانه في الصراحه، ما عجبتنيش، في التصويره كتبان واعره. غادي تاخذ شي وحده في البنات ديال الدراري هادي. صافي صافي. هانت بلاتي هكا باش تشدي مزيان، راه ما كيتشدش داكشي مزيان، ماشي مشكل. هانت يلا هاك. شنو اخر؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ c'est quoi ça؟ شنو هذا؟ هذا العجب المعجب. شنو زعما يكون هذا؟ حلي. اه. حلي. وما تقلعوش نتوما راسكم شنو هذا؟ ما عرفتش شنو كومونديتي انا. انا نقلع واقية الا شفتو. شي ماسك. مزيان صايبات. مراية. باي باي. لا ماشي مرايه، هذه اللعبة ديال بنتي XO. كتبان صغيرة. صغيرة ايوا راه صغيرة، اش تحب لك هانتي؟ كاين زويونه. ايوا شنو بغيتي؟ هانتي تلعبي انت واختك. كيكرا. XO. وراك الثمن ديالها خوتي راه دايرة 16 درهم، 16 درهم دايرة. هذا L، انا دومونديت على ال XL وهو جاني L، يعني ناخذو ما بلانش. هذا كنت كومونديتو XL، double XL الايوب، هو جاني L. شوف الصراحة في التصويره كيبان حسن، في التصاور ديال سميتو كيبان حسن. ها انتم التصويره كيبان حسن في الصراحة، ماشي بحال هكا. الثوب ديالو بحال ديال الكيطمات، ديك ديال ال sport ديال الكره. ماشي مشكل. كيقولوا لك لا ال cadeau ما تيوصلش. الصراحة هادو cadeau، هادو ب0 درهم، هادي ب0 درهم. هادي شي حاجة اخرى خديناها ب0 درهم عاوتاني. شوفوا واش صيفطوها ولا لا، حيت كانوا جوج ديال les produits ب0 درهم. هادو هما اللي قلت لكم ديال اليدين على قبل الشمس اخوتي، هادو زويونين ديال اليدين. واخا L جاتك، جاتك ناضيه، واخا L بالصحة والراحه، جاتك واعرة زوينه. donc هذيك double XL دابا هما عندهم les tailles كبار واقيلا، ياك ايوب؟ نقول يلا هضرت. هانت شوف على قبل انا الشمس طيبات لي يديا، هانتوما الشمس طيبات لي يديا مع هكايا مزيانين، شتيهم مغطيين فنين صراحة زويونين. بقى ناخذ للبنات حتى هما. انا غير جربت دابا في هاد la commande هادي، غير جربت فاش يعطيونا دوك الكادويات ولا لا، ولكن الصراحة تيعطيو les cadeaux. وهادي سبادري زوينة، ولكن نشوفوا واش غتجي حتى هي ولا ما تجيش. الصراحة كيما في la photo، حتى هادي كيما في la photo بحالها، ولكن تشوف ديال ال qualité ديالها، ولكن غالية هادي، شي 200 وشي حاجة، راه 200 وشي حاجة هادي. sport fashion زويونه الصراحة. حنا اتفقنا الا ما جاتش قد ايوب غنلبسها انا، الا ما جاتش قدك انا ناخذها انا. الكاسكيطه ما عجبتنيش الصراحة، هادشي كامل الكاسكيطه اللي ما عجبتنيش فيه. باقي داك واحد. هذه حتى هي 0 درهم، شتيها هذه. donc فعلا كاين داكشي بصح، حيت كاينين شي وحدين كيحطوا فيديوهات كيقول لك لا راه ما كاينش. هذه خديناها ب0 درهم. وشنو اخر معاها؟ ديك كيرمه تيشيرت. تيشيرت فاسي. اه هانتوما هذا واعر هذا، بلا ما نحلو قلت واعر. علاش؟ حيت باينة من الشدة ديالو. هانتوما، واو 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 واو. الهربه édition واعرة اي زوين. هاتي زوين زوين. شو شو فشكل رطيطب من هنا. هانتوما فيه حتى الكود، لا بغيتي تكودي دير فيه، تخبي فيه حاجتك وتكودي. هانتوما فيه جيب هنا، petite poche، وهنا عاوتاني السلسله، ها هي عاوتاني هنا. هانتوما زوين، عجبني هاد الثوب ديالو اللي هنايا، هاد ال cuir اللي عنده هنا زوين. هادي ديالاش؟ ديال ال charge ياك؟ ديال الكابل فيها ديال USB هادي، ولكن ما صايباش ياك؟ ما كايناش، غير ديكور لا. تحطها لداخل، هذه خارجه من هنا. تدي لداخل التليفون ولا الاخر وتبقى تشارج. فهمتك. عجبتني في الساروت وكل شيء، فيها الكود الا بغيتي تصورتها. ايوا وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى نكونوا خفافين على قلوبكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله نشارك معكم داكشي اللي كنت ناخذ. هذه اول تجربه ليا مع Temu، وهانتوما كتشوفوا السلعة اللي خدينا، وكاين هذاك ال gratuit اللي كاين، كتاخذ جوج gratuit وتتاخذ واحد تعطوك. ضروري خصك تكمل واحد العدد، واحد الرقم كيطلبوه لك، ديك الساعات كتكمل la commande ديالك. صراحة الكادويات جاو، ما سحابليش غادي يجيو، حيت شحال من وحده لقيتها كتقول لك الكادويات ما كيوصلوش. وهذا ما كان، وشكرا لكم، وبصحتك ايوب، والسلام عليكم.